بتقنأتي لما كله على بسات روماويان زنبر حزبي كتصحف كان إيسار أغسطس تزاد وصل زي كورنيليوس أسوريا تشيل كله زخون قدامه تفتيه شلو نفس وقت ننام عبدو كتصحف كذا يصير لما كابي داويتن كاب عليتون سلز نبره كاب جريلا كاب كتما نازلت مستعد أي ساز نبره ماري نسيتو نبي ولا بيتليه لا تبان كتما داويت كتصحف ليه أو خلو لما بزي حساب صحيح بخروج داولت بزوتون تقللتو أبت محدر أجايش سفراس لزين بروم ما أمل لما نكسبتو أبت هاجرتي بليتي مالو كحلو كأمرو زحده واسوق مرو من أخزي أبيض ما تراي كذا زي أبيض أبزر يوم أبره أزيم كافرو بتملا خلو ما خمسولو إنه كل هزب يسخون علي حبوس بسركم علىهم أجره ونياتو لومي مدحاني كريستوس ويتا عندنا ويتولي لكم عنه ملكت أزخون يكون لكم بس التي ستعون الإنسان على مال الرسول كفره بهندبت زحان سراوي سماي بسم الله خوينهم كم جنس علمنا ونون أملاح يمسلون أمره كبري نجزينا أملاح أسمعنا باريا سلام قنا أمدري أموتهم زيابير نقصر لهم سبات ثم ملأختي كابتو ناب سمايم كاباتو ناسمين على ودمان ثم باسود نهر هرب نزي زيابير زغل سلنا كون نككبري لغناي نبيت لهم خيط تبعه كالتفهم كأخذ مريم يوسف التي أبنى الله نبلغ ما ذكر سنسان كان رخبوه نزي إسرائيل ما زعلت سنسان سنبرم نجر أوريب توم سوم نقول زبال كلهم كان بتي توم باسوم سنجاو تجرب مريم بنا هذا كله أبدا بدون تحسون نمان توم باسوم ما كم تسنبرم سلسل كمون سلسل أيوان كله نزيد نعمل نأخذ نوال في تمسول كابوريت نبيات حتى كابوريت سنين